هادولا القطيطات دياولي. هادي قمر، قولي صباح الخير. صباح الخير المتابعين. هادي صباح الخير المتابعين. فروحة. هادو البنات اخوي رايحين معنا نتمشى. هاي كل الصبح بيطلعوا معي. هاي طلعوا طبيعي كيف شكلها. هاي فيلاج اسمه جاري. المنطقة فيها محلات. هاي المدرسة. مدرسة أنا قريت فيها هاي المدرسة وأنا صغيرة. هذا الشارع السنتر فيه محلات ومقاهي ومطاعم، جزارين، كل اشي محتاج المواطن. هذه المنطقة، هذا هو السنتر. تكاسي والناس اللي عندهم أراضي فهم كي زرعوا حوالين المنطقة وكي يبيعوا في نفس الوقت. يعني بحال هذا هو كي زرع هنا حدا الطريق، في نفس الوقت كي يبيع. هاي فلفل أحمر، أخضر، نعناع، كزبرة، بقدونس. هدول موسم الحراتة، هاي بيكونوا هون للتأجير، يأجروهم. هاي تاكسي جري الحد. هاي التكاسي، هاي التكاسي. جولة صباحية نواحي مكناس، منطقة اسمها راس جيري، عمالة الحاجب. هذا التبن. هذيك اللي هناك معصرة زيتون. زارعين مزارع هون، بطاطا وخرشف وخضروات. يوم 22/10/2022، الساعة تقريبا 7 الصبح. شوفوا الشمس. كل يوم الصبح نمشي مشي نص ساعة، ساعة، كل يوم منطقة. شوفوا هاي الأجواء كيف. هدوء. صبح براد اليوم، هوا كتير حلو الجو للمشي.
هذه معصرة الزيتون. احنا في المغرب، احنا نزلنا اجازة في المغرب، وهاي طبيعة المغرب، المنطقة اللي عائلتي ساكنين فيها. كل صباح بناخد منطقة نمشي مشي، الجو كتير حلو. شوية بس هون.